سمعوا معايا الاخوان هذا الشاب شني قال في هذا الفيديو. الصراحة كلام معقول وكلام موزون، وهضر باسم الشعب كامل وباسم الشباب. سمعوا معايا الفيديو. انا عشت في البادية وعشت فيها 4 سنين. استاذ الا كانت الشتا انس كتصب، الاستاذ ما كيجيش. شنو هو الظرف اللي يخلي الاستاذ ما يجيش؟ فين هي البنية التحتيه؟ Voilà، عزيز اخنوش فاش جا قدم لنا واحد البنية التحتيه، مشى خدمها، بنينا تيرانات، عاودنا صلحنا الشانطيه، صلحنا شحال من حاجه. والبوادي ما عليهمش الحق. دري كيخرج من السادس ابتدائي، دري ما عارف لا عنده حق في الاسم، ما عنده حق لا في يمارس السياسه. شنو هي السياسة عنده؟ السياسة عندهم انتخابات، انتخابات كيجمعوهم كيديروا لهم الشوا الشوا. واش انا جيعان غادي توكلني انت الشوا؟ الا دوينا ندوي بواحد الامر اللي هو كاين ولا ما كاينش، ناخذ داك الشيء بمحايده. اخر نقطة غنشير لها وغادي نسالي، هما l'AMO. كيفاش دابا l'AMO؟ انت الاب ديالك غيجي غيدخل لك الويفي في الدار، الويفي ديال 200 درهم. راه غنتقاتل انا باش ولادي يقراو على ديك 200 درهم، راه نجيبها. كون راك كنت اب، اجي انت غيطلع لك في ال site بلي انت عندك الويفي، غادي يمشي l'AMO. فين هي انا امي ما تعالج؟ انا والدي بجوجهم عندهم امراض مزمنه، حنا ما عندناش ويفي في الدار. انا كنشارجي ديك 30 درهم شهريا، تقطعات l'AMO. علاش؟ دايرين واحد الرتبة 9.32، تجاوزتها l'AMO مشات. هادشي راه واقع اليوم كنعيشوه. واش حنا غنبقاو نكذبوا على راسنا؟ خرجات الحكومة وخدمات شي حاجة كبيره، ولكن راه الملك خرج وقال ما يمكنش في التنمية غاديين والشعب ديالي ما طالعش في التنميه. كما سمعتوا الاخوان، هذا الشاب هذايا تبارك الله عليه، الله يرحم من رباه ومن قراه. الصراحة هضر باللسان ديالنا كاملين وقال شي حاجة اللي هي معقوله، خصوصا القضية ديال الدعم. كتلقى خو دخل غا التعبئه او لا دخل غا الويفي او لا شي l'abonnement ولا شي حاجه، مشى الدعم. وحشومه، شنو هادشي هذا؟ المهم هذا الفيديو هذا ما تخليش يوقف عندي، وصل عندك partager. بغينا هذا الفيديو هذا ما يوقفش، وصل عندك partager.